نجمة السما اللي منورانا النهاردة رنا رئيس، كل سنة وانت طيبة، رمضان كريم. وانت طيب، الله أكرم. بدأنا معاكي مغامرتنا النهاردة بزفة فرفشك. انت دايما وانت داخلة على مغامرة بتحبي تضيعي وتفصلي، ولا بتخشي على المغامرة دايركت وما يهمكيش؟ لا، بخش على المغامرة دايركت، مش بيهمني. آخر مغامرة عملتيها فين وامتى؟ آخر مغامرة عملتها كانت في لبنان، وكان بالنسبة لي يعني عشان أنا نفسي أعمل سكاي دايفنج قوي، بس قلت يلا أعمل حاجة شبهها، فعملت باراجلايدنج. جلايدنج. إيه اللي بيقوي قلبك على المغامرة؟ إن أنا أبقى حابة الحاجة قوي، يعني طالما أنا حابة الحاجة وحاسة إن إحساسي هيبقى حلو بروح وأعملها، وأنا طول عمري نفسي أطير فهبقى طايرة فتمام. المغامرة عندك إنك تكتشفي شيء جديد، ولا تجربي شيء جديد، ولا تغيري القديم؟ المغامرة عندي إن أنا أكتشف وإن أنا أجرب، يعني المغامره بقى في التجربه، يعني هي بتبقى الاول فكره المغامره، بعد كده بتبقى في التجربه المغامره نفسها. اسئلتنا خلصت دلوقتي، وعشان نعرف انت مغامره بنسبه كام في الميه هنروح للفي ار تيست. اوكي، هنعمل في ار تيست ونقيس ثباتك الانفعالي، وبعد كده نقرر نديك التاشيره ولا لا. هاخدها. طب جاهزه؟ الله اعلم. جاهزه؟ مش عارفه، ممكن. جاهزه جدا. يلا. طب يلا بينا على الفي ار تيست. يلا. اوف، قولي لي شايفه ايه عندك يا رنا؟ شايفه صخر وخضار و... اسرع اسرع جوه الدايره، حاسبي الصخر. دي احساس ان هي بسرعه جوه الدايره. استنى. رنا، بعد الفي ار تيست انت بقيتي مغامر يجي منه بنسبه 70%. يلا الحمد لله. قبل ما نطلع ونروح على الطياره هطلب منك طلب بسيط جدا، تسجلي فويس نوت وتوصفي لنا فيه احساسك او اي حاجه عايزه تبلغيها لاي حد، ومش هنسمع الفويس نوت دي الا لما تنزلي من الطياره. جاهزه؟ جاهزه. يلا سجل الفويس نوت. مش عارفه، بس حاسه ان انا مستعده. مستعده قوي. اخبار الادرينالين ايه؟ عالي قوي. عالي او عالي بصراحه. طب قولي لي مين حابه يشارك معاكي المغامره زي النهارده؟ اكيد مامي واختي. طب يلا نكلمهم فيديو كول. يلا نكلمهم فيديو كول. هاي حبايبي. يا جماعه، انا على بعد دقايق دلوقتي من الطياره، كان نفسي تشاركوني والله يا جماعه اللحظه دي، يعني انا مستنيك وقلبنا معاكي. ادعوا لي ادعوا لي يا جماعه، انا مش خايفه خالص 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 خالص، ومبسوطه قوي. يلا يا حبيبتي ان شاء الله. I love you. لا اله الا الله. نجوم السماء